ما صدق. ايش فيك ايش فيك؟ كذاب، ما عضته كذاب. شنو ايش بيه ايش بيه؟ غمى علي ما ايش بيه؟ اوقف زوين. الصدق يحكي. اوقف اوقف اوقف. احمد شنو؟ يلا يلا طلعت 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 طلعت. شنو السالفة؟ طلعت. شنو ايش بيه ايش بيه؟ وخر. شنو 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 صار؟ ابوي صار ايش بيه؟ وين ماخذه؟ بالمستشفى بالانتحار. ابوي ابوي صار الصدق خرب عني الصدق. طبعا وصلنا لاخر الدنيا بنهاية البصرة. على مو شنو؟ انت هنا تكسر خاطري. انا خاف. خوش حكي؟ بس راح افاجئكم. المكان. شلونك قلبي؟ يا حي الله. السلام عليكم. السلام. شلونك عمري؟ شو اخبارك؟ زهرة البركة. صارك ولا صارك؟ اهلا وسهلا. اطلعك بالتصوير لو لا؟ اطلعك بالتصوير لو لا؟ لا لا. ليش؟ لا. ليش؟ لا. لحظة. شنو؟ دخيلك ربي شنو هذا؟ تفضل. تعال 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 وين رايح؟ شلونك؟ اهلا وسهلا. لا لا. بابا وين جاي؟ بس وحده جوا. ابوي شنو هذا؟ ها شنو هذا؟ هذا عربي. عربي. عاض شنو؟ يا اقول لك يعني هسه ذني سامات لو شنو؟ لا هذني مو سامات، مو كلهن سامات. يعني بيهن سامات؟ اي. طبعا انا وين جاي امشي؟ تعال ما ارد اشرد القالي. هذا عندك يسمونه ال sand boa. ايه. هذا افقر حي على الكوكب. ابوي. شوف. يا اخوي عوفه عوفه. لا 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 عوفه عوفه. هذا بالنسبة لل sand boa. شنو؟ هذا يسمونه متسابق السهول. شنو يعني؟ السابق؟ سريع هو المزراق، معروف عندنا المزراق. ويلي. اي. هذا هجومي بس غير سام. وهذيك؟ هذا الخضاري معتدل السمية. ليه شنو يعني معتدل؟ يعني هسه انا ما اريد لي واحد سام بس اريد واحد يعض ويكون كبيرة. هذا شلون هذا الشيء؟ هذا عربيد. يما لك الو. ابوي زويد ابوي ايش راح يصير فيك؟ امورك. بروح اكتب ابوي شلون تمشي؟ حي الله اقول لك هاي نفس واحد. يما لك الو. ابوي زويد ابوي ايش راح يصير فيك؟ امورك. بروح اكتب ابوي شلون تمشي؟ حي الله اقول لك هاي نفس واحد. زين هذا شلون راح اكض اذبه على زوين؟ ما اعرف انا، علمني. تروح يم راسه. ايه؟ بالله كضه قدامنا. ابوي دخيلك ربي. هو شنو طوله؟ طول الولد. هسه خط كل الحياة بالعراق. على الولد. هاي شنو انت خالي؟ خالد انت طفل؟ احباب الله لا تحكي وياهم. احباب الله. الجو؟ ما ادري. رجح بعد عمك لا يفلتين لا يصير. بس رجح رجح رجح. لا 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 النوب يطفر عني نواحي. ما ادري شو اسوي. بس علمني شلون اكلها. بالله خليني. انت ليش تحركت خالي؟ انا بروح لا اخاف. والله؟ نعم نعم نعم. تنتي؟ هنا هنا. اي. هيك. اوقف اوقف بالله وخر. هيجي ابوي بطلت ما اسوي المقلب كله. تعوف لا اللي تغكي عضك شيء. ايدك الثانية ورا. هيجي؟ ايدك الثانية ورا من هناك. اي شيل. تعلمت. ما طلع طلع ابداعك امك حبوبه حبوبه حبوبه. اطلع بيت راي. لا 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 احمد احمد ابداعك امك. لا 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 حيه حيه حيه. كوني شردن كلهن بالبيت. راح اخذ المجموعة كلها. يطبون بحلقك. يلا اخوي هسه راح ناخذ الحيايه، راح ناخذها بس وخرها من وجهي. يلا راح ناخذها وراح نروح لزوين. هنا المقبلات حجي. شنو هاي؟ وعد يربي له فناء جزبه، لا ابوي يربي ثيران. طلعها طلعها بالله بس لا تشرد. يربي ثيران. شنو هاي؟ اقول لك خالي. كلها درباك درباك هسه حيه قضينا. هسه حيه بس الفارة رحمه. لا لا عوفه عوفه. طفايه. ناشونال جيوغرافيك جايب لي واحد يلف حيه هنا، واحد يلف هنا، واحد يسوي لها هيك ما ادري شنو. خل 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 حط لنا بعلاقي. طماطم. محمد اوشين وهذا وين مخلي بجنطتك؟ العزيز هذا. يلا يلا عاد هذا ابو شغل. هسه رايحين بالطريق لزوين للتمرين، جاي تمرن. كل مكان العبيد طالع. وين طالع؟ بالسيارة. اوه بس اطبق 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 ابدا. ما وقف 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 اطبق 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 وقف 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 اطبق عمي. لا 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 يعضني ولك صدق عود والحسين هذا وجهك كشف. ولك وقف سيارتك تمشي ماكو كذب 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 كذب. هذا هو بالجنطه بالجنطه بالجنطه. هذا هو هذا والله. تعال يلا تعال بالجنطه يلا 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 لا تموت. هذا بالجنطه شوفه هذا هو. نغينك رب انت بس اخذه من يمي. اي هو. هي بس طلعها طلعها. علي جوحي علاوي تعال تعال شوي تعال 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 بس بعد جايب وياي. خرب يومك. تعال تعال. شنو يعني؟ حيه. ادري حيك. تحكي صدق شنو؟ راح اروح لزوين. ايش ناوي؟ زوين زوين بالقاعه بالقاعه بس ما لا العباس عليه. والله ليه؟ ايش تريد تسوي؟ اذبها علي؟ احمد لا يموت الولد. ما يموت ما يموت. لا بالحسين. لا لا العباس عليك العباس عليك. انت بمن احلفه؟ ها؟ ايه امشي وياي. علاء بالعباس ادخل كلاب اربعة منا واربعة من هناك. احمد بالقران تصير مشكلة والولد يصير بيه. لا يابا يابا مو سامة الحقيقة. ما انصحك احمد احمد عوف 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 شوف له غير شيء. لا ابوي تروح لو ما تروح. اكسر تليفونك. تروح لو ما تروح. ما اروح. ترى مو سامة. والله. يلا علاوي. والله. صدق؟ والله. وين هو زويل؟ بالقاعه. صدق؟ والله. يلا يلا امشي امشي. العباس صعد قدام يم الحي. اي مع جورك بالسيارة. رايحين بالطريق للقاعه وصدق على الجوع ما صعد وياني. بسيطة زوين بسيطة راح اراقب لك. علاوي شنو هسه؟ خاف تطلع سام. لا مو سام مو سام يا ابوي. شنو عليوي؟ ها ها اخوي موجودة؟ جاهز. لا هذا ضمها هسه ضم. ابو حسين حجي ايش راح تصير طرقعه؟ لا طلعها مصعد. حبوب حبوب هذا تشيس. ها مصعد احنا وين نشتغل عمي؟ بس شوف ايش هسه احنا بالقاعه. ابو حسين ابو زين ما شاء الله ما شاء الله. ابوي بالجزاء. يوم عزيز عليك عازمنا علاوي والله. يوم اتفقنا الناس عازمنا علاوي يلا. 10 اتفقنا. اتفقنا 10 بالغرفة. الحمد لله. بعد ايش قد تخلص؟ شوي ايش قد؟ يعني ليش ما تجي انا؟ انا اتمرن الظهر ويجيب لي. ايش قد تخلص؟ يلا يتمرنون هسه عوف ايش قد تخلص؟ يلا عازمنا علاوي صار لي ساعة مراهنه قاعد اريده بس يعزمنا اطلع فلوس منه. يلا جعنا جعنا لا لا جعنا. يلا يلا ايش قد تخلص؟ يلا يتمرنون هسه عوف ايش قد تخلص؟ يلا عازمنا علاوي صار لي ساعة مراهنه قاعد اريده بس يعزمنا اطلع فلوس منه. يلا جعنا جعنا لا لا جعنا. يلا يلا ان شاء الله كبرنا. ايه مدرب والله. صيح صيح سلمون. ما شاء الله كبران الذراع. صدق جسمه ناشف. علاوي شنو هسه راح يسبح؟ خلصت؟ يلا يلا ما تطول بالسباحه. وما تطول. موتني. غير يسبح غير يسبح. يلا بس نشوف يا حمام. طب.